بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين. اللهم انصر عبادك الموحدين في كل أرض يذكر فيها اسمك يا رب العالمين. اللهم صل على نبينا محمد في الأولين، وصل على نبينا محمد في الآخرين، وصل على نبينا محمد في كل وقت وحين، وصل على نبينا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين، وأعوذ بك رب أن يحضرون يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الأمن في يوم الوعيد، والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود المؤمنين بالعهود الركع السجود. إنك يا ربنا رحمن رحيم ودود، وإنك سبحانك تفعل ما تريد يا أرحم الراحمين. اللهم أغننا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك وجودك وكرمك عمن سواك، وارحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواك يا أكرم الأكرمين. أعطنا ولا تحرمنا، أكرمنا ولا تهنا، زدنا ولا تنقصنا، آثرنا ولا تؤثر علينا، أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا على أنفسنا، وردنا إلى دينك ردا جميلا، وردنا إلى دينك ردا جميلا يا أرحم الراحمين. اللهم هون علينا سكرات الموت، اللهم هون علينا سكرات الموت. ارحمنا يا ربنا يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. ارحمنا إذا الشمس كورت، وإذا النجوم انكدرت، وإذا الجبال سيرت، وإذا العشار عطلت، وإذا الوحوش حشرت، وإذا البحار سجرت، وإذا النفوس زوجت، وإذا الموءودة سئلت. اللهم ارحمنا إذا الصحف نشرت، وإذا السماء كشطت. اللهم ارحمنا إذا الجحيم سعرت، وإذا الجنة أزلفت. اللهم ارحمنا إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. اللهم ارحمنا إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت، وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت. وارحمنا يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات.
اللهم ارحمنا إذا وقعت الواقعة، ارحمنا إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر. الطف بنا يا ربنا فيما جرت به المقادير، واختم لنا منك بخير أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة يا رب العالمين. يا قاضي الحاجات، يا مجيب الدعوات، يا غافر السيئات، يا ولي الحسنات، يا دافع البليات، لا تدع لنا في هذا المقام العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا دعاء إلا استجبته، ولا تائبا إلا قبلته، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا ظالما إلا هديته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.